الله فين؟ الله البنت طولة خلص. الله. Hello and welcome لفيديو جديد. So رجعنا بجزء ثاني من اكثر فيديو حبيتوه، واحد من ال most watched. تيجي تصوروا ايش اسمه؟ المشروبات المقرفه. انت مبسوطة باللي عملتيه؟ كثير مبسوطة. انا مبسوطة انه هن حبوه بالنتيجة، بس انه ايش مرقنا، لا هي trauma. الحقونا. احنا الاول كنا بنقول يا تلحقونا يا ما تلحقوناش، النهارده بنقول لكم الحقونا بجد. لا حنين. بلا. لو trauma بتجيش بتعيديها، تقريبا بتعيديها. انا ما كانش بدي هاي الفكرة، انت حبيتيها فرح نعيدها. لا حنين، لا لا تعمليش شيء انت مش راضية عنه. خارج ارادتي. انا عشت معك كل خارج ارادتي. شكرا لكم. الضيف الاكثر طلبا عندنا على القناة، وفي المخرج ورا الاكثر طلبا برضه على القناة، لانه مرحبا. حابة تيجي تقولي مرحبا. مرحبا. مرحبا، بس من ورا. سلامات. هالمرة اكتفوا بصوتها، ان شاء الله الفيديوهات الجاية رح تبين. ديما رح تشرح لكم هسه شو فكرة الفيديو. يلا تفضلي. عندنا هون صينية اشياء طيبة، خلص لا رح تشموا. لا لا مش رح نقربها. خلص خلص هيك منيح. خليهم يشوفوها. شدوا شدوا لم يقلعوا. هالاشياء فيها اشياء هن بيعرفوش ايش فيها. المفروض رح اسال سؤال، اذا ما عرفوش يخلصوه او يجاوبوا عنه بالوقت المحدد رح يختاروا واحدة ويشربوها غصب عنك. طيب. يعني مجبورين تشربوها. بس انت عارفه انه فيش مستشفيات حاليا، كله بالملاجئ. حنين لا مش maximum وجع بطن يعني. Maximum. على الخفيف. Maximum. درس الدكتورة يا هجي. ايوه بالضبط، يعني فيش داعي كل شيء للمستشفيات. في كل شيء فيه احتياط يعني. بدي اسال سؤال. اذا بتقدروش تجاوبوا او بتجاوبوهوش بالوقت المحدد تشربوا وحده، كل وحده رح يكون لها دور. اذا انتوا كيف رح يعني في تختاروا؟ لك مكافأة إذا إسا بتقولي مثلا واحد خسر إسا بده يشرب هذا. مثلا بنقي حنين نقت لون ازرق، بتنقي ازرق قصير ولا طويل؟ فهمت علي؟ لا بعد. ارهاب هي. هاي. لا بمزح يعني هيك على السريع. ما بالاخر احنا نشربن. يلا انا ببلش. يلا. ماشي. بدك اقعد اعير 30 ثانية. لا 10 ثواني. شو كل واحد بدك 30 تشربينا 30؟ يعني غصب عننا بدناش لا، لا، نشرب. صعبنا عقدنا اول ما نحلل السؤال وبعدين نحن بدنا 15 ثانية بس طب نسمعه. بقول لكم هاي بعدين ببلش. طيب هو انا وصلت يعني 15 اللي بدي ثانية. اوصله بالحال، شو بدك عم بعمل بحالي. 15 ثانية. طيب. طيب. يلا حنين بدك تنقي. بالمشروبات ديما. شميت. بالمشروبات عارفة ديما. طيب فاصل فاصل عجب. مو شغال يعني. دوقي. ديما راح. بدك تشم. وليه؟ احنا كان بدنا القهوة، انت عند سيرين. رايقة معي لدرجة انه اذا حدا سالني عن عمري بقول له انت عمري. كان عم تحكي علينا دفعين. كانه تعالوا نقوم نخرب الفيديو. اسمعوا، بدنا نحكي لكم update جديد، اخر update لإلي حكيت لكم اياه باخر فيديو لما كنت بباري، فبدي احكي لكم update سيرين. سيرين كان عندها عرض كثير رائع اخر فترة، رح احط لكم منه ايش بيقولوا مقاطع صغيرة احسن ما ناكل copyright، بس بكل الاحوال رح احط لكم منه مقاطع صغيرة. واليوم رح نعمل جولة بين هالمرايا ونعيد شريط ذكرياتكم مع جميع هالمشاهد المليانة حنين، حب، بساطة وأمان. جاهزين؟ فلتبدأ المرايا. فلتبدأ المرايا. بعد شعرها ليه؟ احنا نمنا. زي دايما. انا بس تيجي. حنين قوم. حنين. حاسه بعد هاي التصوير حغير اسمي. انا اسمع بطني علينا. بلش يوجعني من قبل من ما الفكرة. اشربن. جاهزين؟ حنين. مش جاهزين يعني. ايش اشي اشياء، 5 اشياء باللون الازرق. 1 2 3. احمر. انتابه الخوف قبل الوصول. زمالك ليه قلتي؟ إلى هنا سيداتي سادتي تنتهي سهرتنا لهذه الليلة. غير السؤال. غيري السؤال. 5 بلدان بتنتهي بالالف والنون. يابان، لبنان. عم بتدلها قدامي. بس استني بس استني. لا بس صعب السؤال. افغانستان. حنين ايش مالك؟ بس في ايش الباقي؟ اعطيني كمان الاول اثنين. هوين بس الثاني عن جد صعب. كردستان. يعني لو قلتي لي نقي اثنين او ثلاثة ما شو خمسة. بعرفني؟ لا لا في 5. عبال ما استوعب السؤال بدي وقت. طب يلا حنين اشربي. ده خلص خلص غلطتي. عن جد. لا لا طلعتي ثلاثة، شو بدي اشوف بدك تعديلي انا. يلا. طب خلص بديش. ايش بدكيش؟ بدك تنقي. لا لانك كثير عم تتغير. فجأة خطر على بالك كردستان، تعرف كل يوم تخطر على بالك. من وين لبنان. الثقافة انت؟ لبنان. شو بعرفني؟ بعرفهاش مين هاي، مين دي؟ خلص خسرت، اعطيتك. خلصيني. طب ايش بدك اشرب؟ نقي اي لون. انت لا، ما انت كمان عشان عم زهري قصير. هات هات. هات شام. مبين شيء مقرف. بتشربيه هيك مرة واحدة؟ يلا حنين. بينفع اشرب شوي؟ لا حنين يلا. No. اشربه مرة واحدة. كله بدك تشربيه كله. طب اعطيني كمان فرصة. حنين يلا. هيك مرة واحدة. اثنين. واحد، اثنين، شربته كله. هي قهوة يا حصر ماي. قول لحالك. عم بتخوفيني على الفاضي، ليه في ارقام من تحت؟ حنين خلينا نكمل. قهوة عادية يعني؟ قهوة، خدي منيح الله ستر. ولا كنت والله حطيت على سيرين والله العظيم. اللي عليك. حطيتها كمان بتحكي بوجهي ولو. ايه شو من اول ده؟ انت يلا. مبسوطة؟ خمس اشياء باللون الابيض. قمر، علم، حيط، بوت، اسنان. Wow. بس هي عرفت مني. لا تدربت عمليا يعني، هو اللي لا. اهلا ماما. سيرين ربحت معنا. نزلي ايدك، نزلي ايدك، نزلي كمان ايدك انت. ليه؟ لانه تدربتوا علي، بعدين عرفتوا كيف تلعبوا اللعبة. انا قلت بدي انا اول. انت بتشوفي بالفيديو قلت خمس اشياء باللون الازرق. طب غيرت لك السؤال وبعدها مش ضابطه، كانت تعطيكي ثالث. السؤال اللي وراه لسيرين اعطيها بلدان وغيري بس الاحرف. يلا شوف. لا قلت لك هذا صعب، هذا صعب. بدك لكان. بس الاول قلتي لها احمر. بعرفش. خمس انواع سيارات، واحد اثنين ثلاث. اودي، مرسيدس، بي ام، رانج روفر، جيب. جيب ايه؟ اجيب نوع؟ جيب. شاطرة. جيب بلدو وعمالين نجيب الاساس. هون بلشت يوصل الانترنت صح. ثاني سؤال لسيرين. حسيته صعب. خمس بلدان بتبدا بحرف حرف الالف. المانيا، ارمينيا، اوكرانيا. تحرير. اعطيها سؤال اهون من هيك. امريكا. ده الواحد. و خسرتي. سيبها افغانستان كمان دولة. لا ما خطرتش على بالي. انا ليه خطرت كنت اقول اسطنبول، بعدين قلت اسطنبول بلد، لا صح؟ بتنعدش انه مدينة لا دولة. لازم هاي. سيرين لون. دبكة. باستثناء هذا وينه؟ في اثنين شفاف. الازرق الطويل. طيب. يما. قوي قلبك، قوي قلبك. راح صوتي. ممنوع تشمي. شو دي ما عادي تشم؟ لا ممنوع تشم، انا والله شمتوا وقامتوا. تشربيش كله. شفتي؟ انت قهوة طلعت لك. يعني انت انا عارفه ايش في. مش كله شفتي؟ حرام حرام. ايه عرفتي حنين شو؟ لا. يس بتقول لك. كيف بدك تعرفي اصلا؟ ايش السؤال؟ ايش؟ احذري حنين. مش كنت عارفه يا الله، كنت مي عارفة. وملح؟ هذا ما تشربوش كله؟ اشربيه زي القعدة بالبحر، اسكتي. مي وملح عادي، مي وملح. حنين دبل على مي بالبحر حنين. والله مي وملح. شوفي جولي، شوفي الكريتي. ما وانت مش مقصر. عن جد؟ كثير حاطه. مي وملح، مي وملح. عادي. مي وملح. خدي. ايش مالك انت زي عن جد كل متعودة. يوم؟ بس شربت مي حسيتها تحللت كثرة الطعمة. جاهزين؟ لا بس يلا. اسماء اولاد تبدا بحرف الكاف. كريم، كارم، كريستيانو، معلقة كر كر. خلص. كرم. اشربي اشربي. على سؤال. ولا واحدة. ايش الخامس؟ اعطوني اياه يلا. كريم فوري. بعرفش صراحة. بس بدك خليني اخسر. شو؟ لا حنين. خلص. تقدري في تقولي. كثير بحرف الكاف بس احنا مش فاضيين يلا، ندور. ايش؟ مش فاضيين ندور. كمال. ماله كمال؟ كميل. وين ليه كمال احسن من كريم؟ كريم احسن من كمال. بقى لك هالنومي. يلا اعطيني، مش مهم، مش فارقه معي، انا بقول لك اعطيني الاخضر الطويل. ليه يعني ليه؟ هيك بدي اياه الاخضر الطويل. ولاو حاسه اشي، هذا اشي منيح يمكن صح. الله بالعالمين. يلا بسرعة. ايش في مش مجال؟ تجبر جبارة. حامض. يا الله ما لقيتوش، كنت حاسة. يا لا لسه طلع لك اشياء مناح، انت فاهمة. ايش اشياء؟ صحيح. واو، خمس انواع ازهار. بعرفش. بلا يلا. زنبق. عم بتقولي لها اسئلة كثير مهمة. عم بيروح وقتها. نرجس، نعنع. ليه لك ايه؟ نعنع نعنع. نعنع بنفع. هنعمل تلهيها. نعنع بنفعش. وبقدونس بنفع. بنفعش. لا سيرين، في لافندر، في ياسمين، زنبق، فول، نرجس. ايش بتقولي لي يشتروا لك مثلا اي نوع ورد؟ لون، بتقول بعرفش اللون. اسماء، بس بعرف هذا الورد الابيض هذا الصغير هيك. هذا حلو كثير. هذا بحطوه جنب الورد، بس بحبه يعني وانا لحاله. سيرين بحبه. هذا اللي بتحبيه. مزوقه. يعطيك العافية. وبنفع مع الاحمر يكون وهيك يعني. بس انه لحاله كثير بحبه. يلا لا. سمعتوا؟ اذا حد حابب يبعث لها ورد احمر مع الابيض الصغير. الصفرة. يي يي ما ايش في حبيبتي؟ قولي لي غيري بالمرة. ما تطلعيش ما تطلعيش. فكرت عصير وحيط الله من بعيد ببين عصير. شوفوا كيف منظره. قربي قربي عليه من جوا. بيني زي الشطة عن جد، مشربوش كله. يلا. دخل. يي ايش سيرين ممنوع تشمي. يلا ممنوع واحد تشمي، يلا، اثنين مرة واحدة. ثلاثة. ممنوع. ايش هاد؟ يعني عن ابو مرة واحدة اشربي. لهلبت مش قادرة اشربي. اوه هي عليكم. بدك تلاقي، بدك تعدي الوان القوس قزح. واحد اثنين ثلاثة. اصفر. هني 7. ازرق، اخضر، برتقالي، احمر. انت اعترض. بس لا بعد لون. لا لونين. زهري. لا في زهري. ليلكي. في ليلكي. ليلكي. صرتي ما حكيتيش ابيض. بلا حكيت ابيض. لا ما حكيتيش فيه بلا. فيوش ابيض سيرين. بلا فيه ابيض. لا عزها. لا فيه ازرق، اخضر، ليلكي. ليلكي فيوش. استني اعزاء. عم تسألي سؤال مش عارفة جوابه. غير السؤال. لا لا شو مش حكيت. لا انا بس انا هون قدامك قاعدة بتغوزي انت وياها. نقي لون. اذا لسه طلع لنا الاشي اللي منيح انا بعتزل خلص. يلا. الازرق العصير. ايه حاسه انه منيح. انت اللي بتنقي الاحمر يعني مش فاهم اجي يكون الاحمر. يا عيني. حنين ايش يعني؟ يعني ممنوع. ايه ربنا حماني ايش ده؟ لا. بتقولي ايش لون الغيوم لسنة لا لا 5 مهن. رقاصة، دكتور، محامي، محاسب، مهندس. واو شيرين شاطرة. طب ما هي فكرت فيه 3 مرات طبعا بدها تكون شاطرة. لا حنين كيف؟ ايه هو اللي كيف؟ كيف 10 مرات؟ هي كان معلق ال timer. انت ليه مقهورة؟ شو ليه مقهورة؟ ليه ليه؟ لانه عم بتخسرني وبتربحك. شو ليه لا مقهورة؟ لا اوقع. هسه شوفي ما هو مرتين. مرة عدت لي انت كل الاسئلة اللي عندك اياها. لا والله لما انا وقفت كان عدت لك اياها ضلت تعيد. حنين 5 اشياء تاكليها على الفطور. بيض، لبني، زعتر، زيتون، جبنه. واو. باكل زيتون على انا كل غدا صبح غدا عشاء باكل. بطل عجبني الوضع. زيتون زعتر. عيد ميلادي بعيد. لا بمزح. شو ديما محور الكون. استني جماد 5 اشياء جماد بحرف الخاء. طاولة، كرسي. بالخاء. بالخاء. يلا يلا بالخاء واحد مش حلاقي. خيط. خيط. خرطوم. صعب. لا لا عدي لي اياه. عد مرة. يلا بدي كل لعب مخوزي مع وقفة تاع الساعة. لا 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 هيك كثير، هيك انا بقبلش. هيك انا بقبل. الاخضر. شوفي هلا ولك ممنوع تشمي. ممنوع تشمي، عرفت. 1 2 3. شربي مرة واحدة. ممنوع لا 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 سيرين ما ليه ممنوع تشميه. بقدرش مرة واحدة. اشربي مرة واحدة بتشرب الثاني. حنين مرة واحدة يلا. لا ايش الثاني؟ يلا مجبورة يلا. طعمته زقفيلة حنين خليها تكيف يلا. بديش. تعبت. ايه صويا. نعمة العطل معلق الموضوع. نقطة نقطة لا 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 صويا لا صويا بقدرش. لا لا أكلت 5 لا مش 3 أكلات مغربية. طاجن، كسكس، هذا اللي فيه مرقوق. ما خصناش. ممنوع حنين لازم تقولي معك 6 ثواني. يلا يلا خلص خلص ما عرفتيش. من نعرف غير الكسكس الطاجن من انا ايش؟ خذي تفضلي. لا لا استني استني تفضلي. ايش؟ اعطيني انت واحد. الجاج طاجن. لا بلا طاجين. ايش هو اللي لا؟ لا حبيبتي في كمان اكله انا نسيتها. لا ولا الدنيا ولا الدنيا. مجبوره حنين. ما بتنفعش تسالي اسئلة في الاجوبة. حبيبتي اسأليني غيره. لا. ثلاثة قلت لك. لا. قلت لك ثلاثة. ايش الثالث؟ تحكي ايش اسمه؟ مش ورق فارقه عنب. معي. ورق عنب مش مغربي. بنفع. بلا بلا ورق عنب. ورق يعطيك العافية. شو بطبخ ايش رايك ورق اقول عنب. مناقيش؟ يلا تفضل. لا بديش. حبوب. طيب. لا لا لا. طيب. انا قلت لا بدك تشربيه. اعطيني سؤال ثاني. بالاخر رح أعطيك إياه. اذا تشربي. جاوبت صح رح يروح السؤال لإلك على فكرة. اعطيني 10 اشياء. خمس اكلات فلسطينية. مسخن، مقلوبة، منسف، مجدره، مبعثره. يلا. منسف مش ما فلسطيني. غشك بس فلسطيني. طيب بدك تشربي، ربحتي معنا بدك تشربي. لا. هي قد ايه؟ 1 2 3 4 5 6، يعني انتوا شاربين 3 ب3 المفروض. اسا هذا السؤال الحاسم، بدي اسالكم التنتين. اللي بجاوب اسرع اللي بتربح. سبيته وقعدت فوتي. اهلا اهلا بالعيد، مرحب مرحب بالعيد. كنت تعرف انه هذا مقصوص من الفيديو. شريفه كانت من مهم الربح، كان شرف لإلي اتنافس معاكي. شكرا شكرا. ست وسائل تواصل. طب ايش استني، ايش تواصل؟ تنقل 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 تواصل. بتخبي قال يعني شو؟ 6 يا جماعة، 6. فش timer اسا. 6. قد ايه بدك؟ 6. timer خلصينا بيستاهلوش هدول. 2 4 6، كتبت 6. لا سيرين باص تخاسي. هاتي هاتي شوف. شوفي اذا سلسك رح تعرفها. يعني باص طائرة سيارة سفينة. عيدي عيدي عيدي. باص طائرة سيارة سفينة، ايش مبنى باص؟ ميني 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 باص. سيارة شاحنة و شاحنة مش وسيلة نقل. موتور. شاحنة. شاحنة مش وسيلة نقل. شاحنة. فيش اسمه دائرة. أنا مسلسل سيارة طيارة. فهمتي طائرة؟ اسمع أنا موافقة، أنا أشرب وأنا وأنا سمعت طائرة. كذاب، هي قالت طائرة. لا لا خلينا نكمل. خمس بلدان. ذبحتني بالخمسة، يعني إذا بعرف أربعة أربعة. أربع بلدان بفي بعلامة لون أحمر. إيش؟ ما فهمتش. أربع بلدان في بعلامة لون أحمر. بالعلم تبعها لون أحمر. بفهمش أنا بالعلم، خلص. تركيا. بريطانيا. والكاس. كمان واحدة، كمان واحدة. خلص شو استحيتوها لي. تخيلي مرتين اجاوب صح، بالثالثة اجاوب غلط انا اشربها. فيش لا. يلا اخر سؤال. جيبي شيء نعمله بالنص. كذابة مش رح تشرب، انا بعرفها. قهوة ومي، شو بدك يعني؟ خلص لا ربنا قدر ولطف. تشربوه. تعبت 1 2 نفسيتي. 3 كله. وقف يا. لا هذا كان بلسمك. بلسمك. الله ايش عم بتمخم دي كله كبتيه. ياه كله ملح. علق هون، علق هون، علق بقلبي. مي وملح. ايش في بقلبي؟ صويا. إيش في بقلبي؟ يعني ايش بس ناقص نودلز فوتها وبتنطبخ. المريء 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 ما قبل المعدة. ما جاب لها غسل تمي. بطل عندي حمل افكار على فكرة، مش عارفه ايش اقول لكم. إيه، ان شاء الله ما بتقابلوش حدا زي دي بحياتكم. مين عنده عقل شرير يحط صويا مع بلسمك مع بعض؟ مين قال لك صويا بلسمك؟ ولا صويا لا هاي بس بلسمك. بس الحالة نيتو نيتو بلسمك. نيتو نيتو فنيتو. oh my Oh my God. God. بدي اجيب لسيرين شوكولاتة. مش لواحد مش لاثنين. ردي الشوكولاتة من امبارح. بلا بلعب شيء علبة ببراد. حنين بدك شوكولاتة؟ لا. حنين بدك شوكولاتة؟ هاي حنين الشوكولاتة. طب ليه ما فيش ما بلعش ما دام هي مش رح تبلعها؟ بس بلا طيب. كانت النية ما قدرتش، ايش اموت يعني اشربها واموت؟ موت لحالي. طب كنا بنموت مع بعض دور اشباح تنتين. هاد كان فيديو اليوم ديما. كنت حابة اقول لك كلمة بس انت اختك بتضلك الخل بدوب الاشياء على قلي داب. شكرا لكم. لدرجة اذا حد سالني شو عمري انت بيقول لي لا حاليا مش مروقه معي بالمرة، ما حدا عمري، انا عمري خلص هون. يعطيكم العافية، شكرا انكم حضرتوا فيديو اليوم. هي تاني مرة متبهدلنا انه عم نصرخ لانه ديما عم تتغابى. تاني 300. بنشوفكم بالفيديو. And now you're so.